عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس. اليوم باش نطيب فطوري cheveux d'ange، cheveux d'ange مفوره بالدجاج. كان تحبوا تعرفوا ال recette تابعوني. تويكا باش نبداو نطيبوا cheveux d'ange. عندي المقفول نتاعي هوني، حطيت فيه quantité نتاع زيت، خليتها تسخن، وعندي هوني 4 قرينات فلفل غسلتهم وشقيتهم وملحتهم، وتويكا باش نقليهم. اول حاجه، première étape، باش نقلي الفلفل في الزيت ونخرجهم، ونفس الزيت هذاك باش نكمل نطيب فيه باش يبنن لنا المطعم نتاع ال cheveux d'ange. donc باش نبداو، اول حاجة باش نقليو، الزيت نتاعنا سخن، باش نقليو القرون الفلفل نتاعنا. donc نقليوهم من les deux côtés ونخرجوهم. الفلفل نتاعنا تقلي وتويكا باش نخرجوها. خرجنا قرينات الفلفل وتويكا باش نحطو الدجاج والبصل والثوم. تويكا حطينا البصل والثوم ومعاهم طروف الدجاج نتاعنا، وتويكا باش نخليهم يتقلاو شوية قبل ما نبدا نزيد الطماطم ونفوحها. donc الدجاج نتاعي هوني قاعد يتقلى، وهوني عندي صحفه حطيت فيها زوز مغارف طماطم معجونه كبار، وزدت معاهم شطر مغرفه هريسه عربي، وحليتهم هكا في طريف ماء كيما ترى، وتويكا باش نزيدهم فوق الدجاج. donc حطيت الطماطم والهريسه فوق الدجاج، وتوا باش نخليوهم يتقلاو شوية وباش نفوح. donc تويكا باش نفوح، عندي فلفل احمر، ملح، طريف فيح بتاع دجاج وطريف فلفل اكحل. donc باش نفوح الطنجره نتاعي ونخلط الفيح الكل مع بعضه ونخليه الدجاج يتقلى تويكا بالقدا في وسط الفيح. donc تويكا اتقليت الصوص نتاعنا بالقدا، وتويكا باش نمرق كالعادة بالماء السخون. بسم الله، نمرقوها بالقدا، quantité باهيه نتاع ماء، خاطر من بعد الصوص هذيك هي اللي باش نسقيو بها cheveux d'ange وقت اللي نبداو نفورو. donc تويكا بعد نخليوها تغلي الصوص نتاعنا بالقدا، le temps اللي انا توا باش نحضر ال cheveux d'ange نتاعي وباش نحطها تفور. donc حطيتها هوني في طبيق، وباش نزيدها طريف زيت زيتونه ونحلها هكا بيديا بالقدا بزيت زيتونه حتى كتولي كل كعبه وقتها، وبعديك باش نحطها تفور فوق المقفول. donc كيما قلنا باش نحطو طريف زيت زيتونه ونبثبثوها هكا بيدينا بالقدا بالقدا ال cheveux d'ange، ونحلوها هكا بيدينا بزيت زيتونه. donc تويكا ال cheveux d'ange نتاعنا قاعدة تفور، باش نغطيها نخليها تفور براحتها، وكل مرة نمد الكسكاس ونعاود نسقيه بطريف صوص اللي في المقفول ونعاود نرجعو يفور. نعملها العملية هذه مرتين ثلاثة حتى لين تطيب الكعبه، وبعد باش نحطو bien sûr يدخل يتجمر في ال four. donc تويكا التفويره الاولى فرغت cheveux d'ange من الكسكاس، وتويكا بالصوص ناخذ louche هكا ونحط فوق cheveux d'ange ونخلطها مليح مليح. donc العملية ذي نقوم بها مرتين ثلاثة كما قلنا حتى كشلين تطيب كعبه ال cheveux d'ange. تويكا في التفويره الثانية بعد ما فورت التفويره الاولى، في l'étape هذه باش نزيد طريف سفناريا. donc كعيبات سفناريا غسلتهم وقصيتهم en deux، وتويكا رميتهم. Le temps اللي باش كالعادة نحط الصوص فوق ال cheveux d'ange ونحطها تفور التفويره الثانيه. donc كملت سقيته بالصوص وتوا باش نحطها تفور. donc تويكا ال cheveux d'ange طابت، سقيتها بالصوص نتاعي الكل بعد bien sûr ما طابت السفناريا، وتويكا باش نخلطها بالقدا بالصوص وباش ندخلها لل four تتجمر وتشربك الصوص نتاعها بالقدا بالقدا. donc ال cheveux d'ange نتاعنا خرجت من ال four، زيناها في الصحن نتاعنا بطريفات الدجاج والسفناريا والفلفل المقلي. حسيلو جات بنينه بنينه برشا، recette ناجحة 100%. كان عجبكم الفيديو ما تنساوش كالعادة تشجعوني بال j'aime وال partage وال abonner. الى اللقاء.